واحد السلام وعليكم، ضروري هي الاولى باش انا كنقول لكم السلام وعليكم. المهم ما عليناش، كي كتعرفوا نتوما المتتبعين ديالي، انا القناة ديالي باقا هكا، يعني باش نقدر من هنا لهنا ماشي انا، والا ما انتم اللي غادي تولي من هنا لهنا، يعني نتوما اللي غتطلعوها لي. الله يسهل عليكم، الله يجعل ربي يوقف معاكم. اللي عنده شي مرض الله يشافيه منه، اللي ما كيولدش الله يرزقه. اش غادي نقول لكم، الله يرحم جميع المسلمين، واللي عنده والديه ميتين الله يرحمهم، والله يرحم جميع المسلمين، الله يرحمهم يا ربي ويغفر لهم ويسمح لنا حتى حنا يا ربي، الا ما رحمنا حتى حنا وسمحنا. كما كتعرفوا القناة ديالي باقا جديدة، باقا ما دايرش عليها حتى العام. المهم القناة ديالي باقا جديدة، باش نقدر انا نطور القناة ديالي. انا بصح كندير فيديوهات كنشرهم لكم، ولكن انا كنشرهم لكم كنتسناكم نتوما اللي غتطلعوهم لي، انا ما غنقدرش نطلعهم، حيت انا الهدف ديالي كنصور لكم فيديوهات، يعني نتوما اللي غتطلعوهم لي، ماشي انا اللي غنطلعهم. نتوما المتتبعين، نتوما تينا اختي شتي الفيديو وديري لي متابعه، الله يسهل عليك، تابعي اختك والله العظيم. اش غادي نقول لك، ربي العالم بالحالة، اللهم لك الحمد. عندنا الصحيحة ديالنا، عندنا رجيلاتنا، عندنا ايدينا، الحمد لله. غنخدموا على، كنت خدامه في المعمل، كنت رزق الله، ما حد ولدت بنيتي باقا صغيرة، قلت نجلس في الدار، قلت المشروع ديال الحلوة، اللهم لك الحمد. احنايا كما كيقول لك شوية بعدا كيغطي قليل، ولكن كيغطي قليل، ولكن كيغطي، يعني كيغطي. اللهم لك الحمد والشكر. الا دخلنا غير 10 دراهم للدار، اللهم لك الحمد. قلت باش نقدر نطور هذا المشروع ديالي الحلوة، هي غندير قناة في اليوتيوب وندير تيك توك والفيسبوك. درت اليوتيوب وكنشر لكم. المهم الحلوة اللي هانتوما كتشوفوا اغلبيا كنصاوب لكم هي دوك الحلوات، لانهم هما اللي كيتمشاو لي. كندير شي حاجة اخرى ما كتخرجنيش، كتكون السلعة كتاكل سلعه بزاف، يعني كندير غير اللي كيسلكني انا، فهمتوا؟ باش نقدر نوضح لكم. يعني كدير اللي كيسلك، اللي غادي يدخل لي المصروف باش لا يضيعني، لا خاص اللي يدخل لي شوية. المهم نتوما ما عليكم ايه، تفعلوا لي مع الفيديو ديالي، تفرجوا لي فيه حتى الاخر، خايب زوين كيما كان تفرجوا فيه المهم تفرجوا فيه، والله العظيم كتفوجوا عليا. وملي كنقرا اي تعليق زوين خايب كيما كان كتفوجوا عليا. ولا زادني المتابع واحد، وحق الله ربي عالم بيا، وهاد اليتيمة اللي قدامكم وربي عالم بيا، الا كنحس بالفرحه. شي في كل صباح كندخل ولقى 2 3، والله العظيم الا كنحس بالفرحه بزاف. كنقول انا كيدخلوا عندي متتبعين ومتبعيني كما غادي تعرفوا. المهم مرة كندير لكم الضحك، مرة كندير لكم الطياب، كل مرة وشنو، مرة روتين. اي انا جالسة في الدار وهنا كنشارك معاكم. بقى لي غير هاد العام في الدار، العام ماشي غادي نبدا نخدم في المعمل ان شاء الله. ضروري البنيتات بداو كيكبروا، المصاريف بدات تكثر، يعني الزوج يلاه اش غادي نقول لكم، يلاه كيصرف في الدار، خلص الكرا، اللهم لك الحمد والشكر. ضروري ما انا خاصني نعاونو. البنات كيكبروا، نتوما عارفين البنات والبنات ديال دابا، ها الحوايج، السبرديلات، ها الهم والهم، ماشي بحالنا حنايا صنداله كنبقاو لابسينها تتقطع. واه حنايا صنداله كنبقاو لابسينها حتى تتقطع، عاد كنشريو صنداله اخرى وكنبقاو لابسينها حتى بحالها الاثر. دابا لا، واه دابا لا شرينا صنداله لهم، يلا غتوسخ غير شوية، لا خاصنا صنداله اخرى. واش غادي نقول لكم، هادشي كامل وما فيه نتوما اللي من هنا لهنا، اللي ما كنتوش نتوما خالقين الشهور ما كاين والو. وهنا نخلي لكم message، ديروا الاشتراك في القناة ديالي، الله يسهل عليكم، الله يجعل ربي يفتح لكم بيبان الخير، الله يجعل ربي. ربي يفرحكم باش ما تمنيتو، الله يسهل عليكم. وهنا غنقول لكم بسلامه الاحلى متتبعين، بسلامه.